Bon، السلام عليكم، صباح الخير، جمعة مباركة لكل خاوتنا وكل متابعينا الأوفياء تاع تاجر زواولة. مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. نحبكم في الله، ça fait grand plaisir اللي راهم يتبعوا فينا داخل وخارج الوطن. الله يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. جميع واحد يشوف هذا الفيديو ماذا به partager. عندي un petit message برك خاوتنا، جميع واحد يخدم بالحلال ربي يرزقو ربي يزيدو. جميع واحد راه يتعب يعني على خبزته وخبزة ولادو، ça fait plaisir، وربي يوفقو ان شاء الله وربي يزيد في مالو. هذه هي الهضرة تاع الرجاله، عاند ولا تحسد. هكذا ماذا بيا غير نفوت واحد ال message برك باش نبداو نوضحوا الصورة. عن الوجه اللي نحشم به نقابل به، parce que انا ما نحبش القيل والقال وال politique وكذا كذا منا من هي، parce que التابعة كاينه كاينه هكا. انا ماذا بيا عاند ولا تحسد، ناس بكري هكا، عاند ولا تحسد، التابعة فيها فيها. ماذا بيا راني بينت وجهي، الوجه اللي تحشم به قابل به. هذا message spécial خاوتنا وحبابنا داخل وخارج الوطن، وجميع واحد يخدم بالحلال، soit يخدم فاكهة soit يخدم خضرة، المهم التجارة en général، surtout في المجال اللي راني فيه تاع الموز. بارطاجيو لي ال live، الله يعطيكم الخير، parce que la page تسينيالات. بدلوا لي ادارة الفيسبوك، بدلوا لي كيف يسموه ال photo profil تاعي، je sais pas، بعثوا لي واحد les messages، ما باليش راه كاين signal بقوة عندي في ال page. ربي يجيب الخير. بارطاجيو لي ال live باش نهضر واحد ال message. Bon، كاين الناس اللي يجوا يقبضوني كذيا منا. خوتي انا ما نتبع حتى انسان وما نهضر على حتى انسان وما نقابل على حتى انسان وما يخلعني حتى انسان وما ناقع حتى انسان. انا في راسي داخل كي نوض الصباح مبكر ندير دراهمي في جيبي ونروح نجيب سلعتي وندير live للمشتريات توعي، هكا ندير live للمشتريات توعي والرزق على ربي، وكل نهار وبركته، واللي عنده وما عندوش ياكل. Parce que التجارة معامله، التجارة ماشي سلعه، تجارة ماشي تجيب سلعه وطلع البلايك وطلع هكذا وطلع هكذا. تجارة معامله، وجهك هو قبل السلعة هذه. كاين الانسان هذاك اللي بغى كيفاه داير وجايب البنان يبيع فيه 15 mille ما يشروش عليك. تجارة ما فيهاش غرور وما فيهاش قفازه وما فيهاش فانتازيه، تجارة تكنيك، تجارة حلاوه، تجارة معاملة مع الناس. ربي مشتريه، كي تكون عندك مشتريه خلاص انت تاجر. كي يكون عندك مشتري ينوض المفتاح تاع الطوموبيل ويجي عندك للبلاصه اللي كتبيع فيها ويفوت كاع العالم ولازم يجي عندك انت، moral و يطلع له كي يجي عندك يشري، هذاك يسموه زبون وفي. Parce que وجهك ومعاملتك هي اللي خلات الانسان ذاك تكسب. ولا بغا ما يبيعوا فيه كاع، قلت لك 15 mille تبيعوا 40,000 يشري عليك، ما يهموش الدراهم، يهموه المعاملة، راه في رزقه. Parce que انا رزقي انا رزق الزبائن تاعي والناس كاع الشهادة اللي تجي تقضي عليا، soit راجل soit مراة. انا كي تجي مرت راجل تقضي عليا نهبط راسي نحشم، موصي خدام. اياك اياك، هذه تجارتي، انت خدام تروح غدوه نبطلك تحبس. بصح انا اسمي وبلاكتي تاجر زواوله تبقى، وماذا بيا تزيد تطور وتزيد تكبر. صافي انا جيت باه نخدم، ما جيتش باه نخلط في النساء وباه نخزر في هذه شابه وهذه ماشي شابه وهذه عندها طوموبيل وهذه عندها بيسكليت وعندها هذه كذا. نعرفوا احنا التجارة، هذه زبونه جات تشري تخلصك وتروح. بالعكس، كما تدين تدان، تخلط في مرت راجل يخلطوا لك في مرتك، هكا نعرف القاعدة. انا ما خلطش في بنات الناس، جيت نخدم. خدامين دائما نوصيهم، يغلط واحد من الخدامين اللي معايا يرفد عينه في مراة راه موقف تاع يجي يقول لي شابه ودايره ولا عامله. انا ما عنديش دو المصطلحات. انا جيت المراة confiance تشري، حبست في الطريق تشري عليا، مرحبا بها، رزقها وراهي اختي عند ربي. ما عنديش الصرف يا حنوني، الله يعطيك الخير. بارطاجيو لي ال live جماعة برك، هذا ال live parce que لازم نهضر فيه ونخليه عبره باخاطر خميس يجي حتى واحد. ما نبغيش politique و trottoir، parce que راهم يقبضوني ربعه من الناس ولا خمسة، واحد يقول لي راك عليا، واحد يقول لك تهدر عليا، واحد يقول لي راك منا، واحد منا. ربي يخلق وفرق. انا ما ندير حتى انسان في راسي هكا، انا داير في راسي live تاعي ماشي سلعتي، عندي زبائن توعي، وجهي. السلام عليكم. الا ربحت. ربي يربحني، وإلا خسرت ربي يخسرني، هذا رزق ربي. هكا خوتي باش نكونوا في الصورة، parce que انا كي نهدر من حقي باه نحلب بالناس، انا في اي مجال من حقي كتاجر نحلب بالناس، في الموز ولا في الطوماطيش ولا في البطاطا ولا في كذا، من حقي. كاين اللي ما يعرفش، من حقي باه نعطيلو انواع الموز اللي يدور، من حقي انا كتاجر، من حقي ولا مانيش من حقي خوتي؟ من حقي انا باه نحلب بالناس وتكون عندهم ثقافة، باه الناس ما تطيحش في الغلطة، وباه الناس ما تطيحش في هذيك، وباه الناس في هذيك. دوك انت طحت في l'affaire وبعت البنان 20 mille، ربي يزيدك خويا. انا ماذا بيا الشعب كي ياكل، انا عمري ما جيت قلت لواحد عليك تبيع في البنان 25000 و20000 و26000، عمري ما هدرتها في التجارة هذه. ولا انت عليك تبيعها، راك قدامي تبيع في البنان 20 mille، ولا انت ça fait plaisir. الا شتك باللي راح تخدم عليا انا، ماشي كي تخدم عليا انا ربي دارني سبه باه انت تقعد تخدم في البنان باطل وتوكل للشعب. وانا ذاك هو ال moral تاعي يطلع لي بلي انا انت اني مخدمك باطل، اني داير لك عقده، راك تنوض دايرني في راسك. اي واحد، انا قلتها لكم في message، اللي تبعني يخسر، اللي يخطيني يربح، اللي تبعني يخسر، اللي يخطيني يربح. انا ماذا بيا كي تبيع البنان، انا هيا اسمع تاجر زواوله راه يبيع في البنان، هيا charger البنان، charger ني صوت l'affaire، هيا charger، انا عندي معرفة وانا خشين وانا كذا، هيا نبيع البنان 20 mille. انا فات déranger ني تبيع البنان 20 mille، الشعب ياكل، صحيح. هذاك هو الفايدة تاعي. انا رقدت السوق، انا رديت تخدم عليا، انا رديتك تبيع البنان 20 mille، هذاك هو ال plaisir تاعي. الحاجة اللي نخلط فيها ترقد والشعب كاع ياكل. ربي دايرني سبه، انا ربي دايرني سبه في ديك البلاصة باه الناس تبيع البنان باطل. على ما يطلع ليش ال moral، وكان رزقي وعاطيهوني ربي. اين هو المشكل؟ parce que انا ما نخدمش على العباد، انا ذا رزق ربي، رزق ربي، وهذه تجارة وني نخدم بالحلال. مادام نمشي صافي مع ربي وتجارتي professionnelle، تجارتي professionnelle، parce que اي زبون يجي عندي يرفد روحو، يوزن روحو، خاص غير ما ندير كيما اوروبا يخلص روحو. انه اي واحد انا في ال live ولا برا جا شرا عليا يقول لكم باللي يا ودي هذا تاجر زواول، انا كي نروح عنده للطابله نرفد البنان الروحي ونوزن الروحي ونشوف في الميزان الروحي، والسومه اللي يلقاها في البلاكه يلقاها في الميزان. parce que نعرفوا الطريق فيها، نعرفوا الطريق اشتا فيها. دير بلاكه 25 تكتب في الميزان 27000، دير بلاكه 80 30000 وانت ربي الميزان اللورا. كاين ناس ما تخافش ربي، راهم عاطين ربح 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 ربح. هكا خاوتي، مالي هذه المعلومة سجلوها باه من تاريخ اليوم اللي يزيد يجي يقبضني ولا يزيد يجي يهضر معايا نربح له العيب، نخرج للعيب. هكا انا عندي سلعتي والسلام عليكم، واللي يجي بايع عيني نبيع له السلعة ما نبيعش، واللي يجي يحوس يشري كريدي ما نبيعش. انا الرجالة ما تخدمش بدراهمي باش الناس تكون في الصورة. خويا ولد ما نبيعلوش كريدي، انا ماني نشري كريدي، ما نخدم بدراهم الناس، انا ما نبيعش كريدي السلعة تاعي. وهذا اللي يجي يقول لي بيع البنان، نزيد نمد واحد ال message. صباح الخير عليكم، مرحبا. كاين ناس صحاب الحوانت ولا je sais pas، كاينين عندي مشتريه، يجي يقول لي بيع لي البنان، نقول له 28 جملة، يقول لي بصح راك تبيع فيه 28، تا واش دخلك؟ انا نبيع جملة ولا détail نفس السومه، ما نقش كيما انت كيما الشعب. بغيت تشري البنان ها راه السوق، خاش تا ماشي خير مني، انت ماشي خير مني. بقى انا نوض وعندي الرجالة في كتافي ونتعب ونجيب البنان، وانت نجيب نقص لك انا في السومه، بان نقص مدراهمي وبان نخدم معاك براس مالها ونخدم معاك باطل، بان انت تروح البنان دير له 35000. علاه انت مو قطعت لك السرة ولا ها؟ ولا انت دراهمك حلاليين ولا دراهمي صايبهم؟ بالك اني سرقوا ذا البنان ولا اني خايف نبور ولا je sais pas. انا ما تبورش السلعة تاعي وانا ماكش اللي يقبضني. هكا عندك الدراهم تفضل روح ادي عليا البنان من الكاميو. هكا جمله. ما عندكش الدراهم ما تجيش عندي. وكي نقول لك 28 ما تقوليش على راك تبيع فيه 28، تبيعوا لي جملة 28 كما دخلك. قلت لك 28 اديه، ما عجبكش حطه وتربح، روح شري من السوق. نتوما parce que علاه كاين اللي يليفروكم السلعة يحسبوكم في البيانات 30,000 وانتم تشرو فيه وساكتين. بصح واحد اللي تعرفوه ويمشي معاكم زعيم كي يجي لكم 28,000 و 28 ونص و 29 و 27 ونص تجيكم غاليه، تبداو قاعدين ها نقصنا، ها راك تبيع في البنان 28. واش دخلك انت كيما الشعب بالكرتونه ولا بال détail نبيع 28. انا دائما ننقص 1000 راك على السوق وجاي عند راسي تديها، ما تعبت ما كورسا، ما عندك l'essence تاكلو، ما عندك والو، كرتونة كرتونة تجي تدقى شوية على 10,000. ما نحكيش على ال détail تاع البنان، ساعداتك ادي، parce que لو كان تولي هكا انا ما نزيدش نبيع للعباد جملة هكا، انا ما نزيدش نبيع للعباد اللي عيوني. المرة الاولى تعيني نطفي لك ال disjoncteur، parce que انا الشريه اللي نشريها ومريسكي ب 40 مليون.